حدا special أكتر منك، أنت أكتر حدا special بالحياة، وأنت كمان أكتر حدا special بالحياة، بس أنتو مش شايفينها. أنتو بعدكن مفكرين إنه الحياة ما عم بتصير لإلكن مثل ما بدكن إياها، والحياة مهمشتكن، والحياة مش عم بتكون لصالحكن. بس المشكلة مش بالحياة، المشكلة بتفكيركن. الأشخاص يلي أنتو بتشوفوهن special بالحياة اشتغلوا على حالهم، طوروا ذاتهم، آمنوا بحالهم، وثابروا تيوصلوا لمحل ما هن اليوم. فأنتو عليكن تثابروا، تشتغلوا على حالكن، وتطلعوا من دوامة ال mindset السلبية اللي عندكن إياها، يلي هي جزء كتير كتير كبير بأنكم بعدكن اليوم مطرح ما أنتو. كل إنسان بالحياة مميز، بس مش كل إنسان بيآمن بتميزه. وكل الفرق الشخص اللي اشتغل على ال mindset تبعه والشخص اللي ترك ال mindset مثل ما هو. وإذا بدكم تشتغلوا على ال mindset تبعكم، بتعرفوا مع مين تحكوا.